الله الرحمن الرحيم. احنا النهارده حلقتنا ازاي نعمل ضبط الجنط بتاع العجل النيجر او الجنط الالتمونيوم اللي هو باين ده مش جنط سلك، في رفه بس احنا عايزين نعدلها. احنا هوريكم الطرق الدمانيه ما فيهاش اي حاجه. بص ادي ليه الكاميرا القرطيه عند المفتاح اهي، وانا الف الطاره اهي. بص مظبوطه ازاي، ما فيهاش اي صف حاجه، مظبوطه وماشيه مع جنب المفتاح مظبوط. دي مظبوطه. هنرجع للطاره اللي ورا وهوريكم برده ايه شكلها عامل ازاي. اهي ادي هنا بعمل ايه، بس تقرب عليا تحت خالص كده عشان تبان عليا هنا. بص اللوحه باينه اهي، بص بتروح وتيجي اهي. بص اهي دي فيها لوحه، وممكن في منها برضو بقى في لوحه اكتر من كده. احنا هنوريكم بقى الظبط الطار ازاي ونعدلها ازاي. هنفك الكاوتش ده طبعا، اول شيء لازم نفك الطار دي خالص ونطلعها بره، تمام؟ فكها خالص كده، خالص مرة كده. والناحية التانية طبعا أنا بفك وهوريكم طبعا إيه. طبعا هفك الطارة وهوريكم إزاي. إحنا فكينا الصامولة الناحية التانية، وعشان نطلع الطارة لازم طبعا إيه أهول الفرامل اللي هنا ده. أنا طبعا بدل ما أفك السلك من هناك بشد الرفاص ده كده كده وطلع كده السلك كده، إيه الفرامل هوت معايا من هنا ومن هنا كده، تمام. بعمل ايه؟ بطلع الطاره كده كده. هنعمل ايه دلوقتي؟ اول شيء هنفصل ايه كويس، ان انا محتاج الجنط، ما ينفعش اظبط الجنط ده وهو ايه على الكاوتش وهو راكب ومنفوخ. لازم اشيله خالص واجيب مفك معايا كده. كده طلع الاثنين مع بعض كده. ده الجنط بتاعنا اللي احنا هنشتغل عليه. لازم اركبه بقى وابتدي الظبط بتاعه وهو ايه مفكوك. بعمل ايه بقى في الحاله دي؟ بركبه تاني زي ما انا فكيته بالظبط. كده واحاول اثبت المنطقه دي كده واثبت الناحيه اللي هناك. لازم يبقى مربوطه معانا جامد. ركبنا الطاره بتاعتنا واحنا هنبتدي بقى الظبط ازاي. اول حاجه هنجيب المفتاح كده عشان نشوف اللوحه اللي هنا، والكاميرا تقرب علينا هنا في الحته دي. ايوه جوه كده ابص باينه اهي اللوحه. انا بعمل ايه؟ انا بمشي كده الحته اللي بتفك هقف عندها، تمام؟ هاجي يبقى انا علمت المكان ده، تمام؟ انا اعمل في الحاله دي انا هجيب شاكوشين معايا. طبعا في صده هنا، انا مكاني هنا. شوف انا الشد ده حاطه فين؟ حاطه في الناحيه اهو. بدي كده ايه خبطه كده كده، تمام. حاجه بسيطه ما بديش جامد، تمام؟ يعني ده بسيط. اجي اجيب المفتاح امشي برده معايا سنه سنه. الكاميرا تقرب عليا كده الف. بص ادي الخبطه هنا مثلا، بس انا مربط الناحيه الثانيه جامد شويه عشان يساعد معايا مع الايه مع الظبط. وربط هنا جامد. اهم حاجه عندي الرباط دول بالذات ما بربطهمش ايه بعاض، تمام. انا هعمل ايه دلوقتي؟ هجيب المفتاح برضه تاني هنا. شوف كده اهي الحته دي كده، تمام. كده شوف انا سامع فين. وممكن في حاجات محتاجها ان انا ما اسندش، اتخبط بس كده بسيط. برضه اجيب المفتاح عشان هو اللي ماشي عليه بالظبط. ابص كده على الجنط، طبعا عايز ادق من هنا من هنا اهي في حته اهي اهي. طيب الف هنا تاني حاجة بسيطة الناحية دي. هي دي ايوه النقطة دي. بص حاجة بسيطة ما بديش ايه ده يعني كده. وانا برضو ايه ادق
والف برضو كده. اه برضو هنا في حاجه هنا برضو. برضه الف تاني، قرب عليا هنا برضو. تمام ماشي معايا. سنه سنه اهي اهو الحته دي كده صغيره دي. بص اكبر ما بديش ده جامد. الحته دي كده شعراي قوي، هجيبها لكم انا دلوقتي برضو. اهي الحته دي كده. وفي حته بقى بتحتاج ايه؟ الحته زي دي كده مثلا بتحتاج ان انا اديها سنانه عكسها، عشان لو فيها حته ايه بالشفه دي طالعه لبره سنه كده، مديها مثلا كده ورايح عليها كده. ابص كده انا ما بديش هناك، انا بحب ايه الشفه بس كده. ابص عشان سنة قصادها الناحيه الثانيه. ابص بقى ازاي؟ كده اهو. ان دي طاره التمونيوم عايز ده ايه ده إيه معقول مش ده ايه جامد. ابص بره على الطاره هنا الكاميرا تبين تحت كده وانا عند مكان الظهر. تمام هنا هنا كده الحته دي. ايوه بص الحته دي ايوه هنا هنا بحتاج الحته دي. ممكن احتاج ان انا ادي عكس لا كده في الناحيه الثانيه والشكل لو الشفه دي من 2 سنه لجوه انا ممكن اردها من جوه برجعها ايه ورا. ان ظبط طاره الجنط ده حساس. تمام انا بلف الطاره اهي ايوه الحته دي كمان كده. ابص هنا برضو هنا الحاجات دي عايزة كده ايه. ابص الحته دي بص عايز تطلع بره المنطقه دي. بص المنطقه دي ما تشوفوش كده عكس كده. بص هنا كده على الرفه اه هنا. بص هنا الصغيره دي شعرها بقى هنا بقى انا ريحت كده هديها حاجه بسيطه كده. تمام كده. ودي الجزء ده برضو عملت الزفت الجنط ده بيحتاج صبر قوي في الايه اي ده ايه اللي هو الجامد هو اهم حاجه ده بتاعه. بص ترى باينه اهي طفي اهو هتيجي ده على ايدي هنا باينه باينه هو فوق كده. بص الطاره مظبوطه اهي ماشي اهي مع ضغط اهي. تمام ودي كده حلقتنا النهارده ظبط الجنط ازاي. ويا ريت تعجبكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.